السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم مزيانه ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن احوال. فيديو جديد وموضوع جديد الدراري. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا فيه على اخر المستجدات في الحمله. كما كتعرفوا الدراري، الحمله اللي ولات حاليا في مدينه سلا والرباط واحد الحمله اللي شرسه بزاف، استهدفوا بزاف ديال المطار. يعني في اي بلاصه تقدر تلقى باراج في المدينه ديال الرباط وسلا. بالنسبه للناس اللي كيبريباريو الماكينه ديالهم راه يديو لهم الموتور بريباراسيون ديال الريشات وديال 110 وهذه كامل راه ما بقاتش. الاخوان بزاف ديال الدراري تيقولوا باغيين نديروا ريباراسيون ديال الريشات، بغيت ندير السيتيه، بغيت ندير كذا وكذا. الدراري راه هذه ديال تقطع الريشات وديال السيتيه راه ما بقاتش خدامه. الاخوان انا تنقول لكم من هنايا، يعني انا براسي راني حيدت 110، ما بقيتش دايرها الصراحه نظرا لهاد الحمله اللي ولات. وتا البوليس لقيت شي فيديوهات خرجوهم صحاب السيكليسات تيوريو دوك الصحافه كيفاش الواحد تيبريباري الموتور وشنو تيقطعو، وبزاف ديال الحوايج وديال السيلندر اللي كتكون مكتوبه فيه 49 هو في الاصل 140 ولا 110. هادشي كامل بسبب واحد الصحافه اللي ناضت بلا ما نجبدو الاسم ديالها. حاليا الدراري البوليس ولا الجندر ملي تيجي يقلب لك الموتور بقى 49 ما بقاتش، هو عندهم اهم في 49 تمشي لديك الريشات اللي كاينين تحت السيلندر من الجهه اللي كتشوف تحت الارض. الاخوان ماشي في الجنب اليمين ولا اليسار، الجهه اللي كتشوف تحت الارض كتكون تما واحد الريشه، وديك الريشات راه ما يمكنش انك تقطعهم. دونك الريشات العاديين كتكون فيهم 4، وديك البوبيني ديال الزيت كيف ما كيقولوا ليها الكربه، كل واحد شنو كيقول لهذيك البوبينه ديال الزيت كتكون فيها 49. وهنا البومبه ديال الزيت راها معروفه، ولكن هي اللي فيها الريشات. دونك اش كيدير البوليسي؟ تينزل لتحت، تيدير الكاميرا، تيخشي يدور الاخوان من تحت السيلندر من تحت وتيصور. فهمتوني الدراري؟ تصور الى بانوا لي بلي انه فيه اكثر من 4 الريشات وما بانش داك البوبينه، كيقول لك الموتور غادي يمشي للفوريان. واخا انك داير سيلندر 49 ومقطع الريشات من الجنب وكذا الى اخره، ولكن الدراري الاخوان الموتور ديالك هذا والبراج هذا في غالب الاحوال واقف. وفي الاخير هادشي اللي كاين على عالم الموتورات في المغرب، وخصوصا الموتورات الصينيه بحال صانيا بيكام دوكر اللي ولات كتشد بلاصتها مزيان في السوق المغربيه. بحال ما شفتوا هاد الموتورات عندهم مميزات بزاف بحال الثمن المناسب والسهوله في الصيانه، ولكن خاص الواحد يهتم بهم مزيان باش تبقى خدامه بلا مشاكل. اي واحد باغي يشري موتور خصو يشوف شنو اللي كيناسب الاحتياجات ويراعي المسائل ديال السلامه، حيت اهم حاجه هي تكون سائق وانت مرتاح ومطمئن. وما ننساوش ديما تراقبوا الزيت والفرامل والضوء، حيت هاد التفاصيل الصغار هي اللي كتخلي الموتور يعيش لمده طويله بلا صداع الراس. نتمنى يكون عجبكم الفيديو وتستافدوا منه، وما تنساوش تخليو علينا آراءكم في التعليق وتشاركوا معنا تجارب مع الموتورات ديالكم. واللي بغى يشوف فيديوهات اكثر على هذا النوع ديال الموتورات يبارطاجي الفيديو، يدير لايك ويشارك معنا في القناه. نشوفكم فيديو جديد ان شاء الله، خليوها ديما مدوره.